علشت درجات ما شاء الله. بابا قال بس تجيبين درجات عالية اشتري سكاتر. عذراء شوف الدرجات كانت عالية، قال بابا من تنجح اشتري لك احلى باسكل. لا تعلم، مشينا، خل نروح نبشر بابا. شوفي درجات احسن من عندك. شو شوف شوف شوف، كله 80. هلا شوف الكلام اللي علينا هسه، شلون نعبر البيت؟ شنو السالفة؟ عذورة لقينا فكرة، خلينا نعبر على حتى الفرع اللي جنبي ونروح لبيتنا. ولك علاش، شوف الكلب قرب علينا، لازم نستعجل. امش علاش، هذا الكلب واقف. لا لا، قال اثنين كلاب، ارجع. ولك ذولا جاهل حكيم وتاكل بيهم الكلاب. امشي يلا، امشي امشي. كنا عمو. اي عمي، همزين لحقت عليكم، كانت الكلاب اكلتكم. عمي، همزين لحقت عليكم، كانت الكلاب اكلتكم. ليش ما عندكم خاط؟ ليش ما حد يوصلكم؟ لعد بابا وين؟ بابا عمو يطلع للشغل واحنا نروح للمدرسة. كم؟ اي، خلينا نشوف شهادتكم. اي، علاوي ناجح، كله معدلاتك زينه، وانت عذراء هم ما شاء الله. يلا امشي، خلينا نوصلكم بابا، امشي. عم، انا هم زين اليوم لحقت عليكم، زين ما اكلكم الكلاب، بس بعد شنو ما تطلعون من البيت اذا ما واحد يوصلكم المدرسه. وخلينا نشوف الظاهره مال هاي الكلاب وين تصفى على ما تنتهي. هلا ونصرت حبيبي، عافية بالابطال، جايبين لي شهايد، خلينا نشوف الناجحين راسبين. عم، صدق كذي يا شهايد؟ ها، صحيح. لو ما انا كانت الكلاب اكلن جهالك. انا اخوك، هذين الكلاب البركن؟ اي، البركين. عمي الحمد لله وبارك الله بك، هم زين انت جيت بالوقت المناسب وخلصتهم. عم، بعد اوصيك لا تخلي جهالك يطلعون اذا ما تخليهم خط لو واحد يوصلهم المدرسه. لا عمي، بعد انا ما راح اروح لشغلي اذا ما اوصل جهال المدرسه لو اسوي لهم خط. هم زين طلعوا سالمين، الحمد لله والشكر، والف رحمه لوالديه لان غلتهم. يلا حكيم حبيبي، انا اترخص بعد. حبيبي نصر، انت ما قصرت. يلا ثاني والله. بابا عالدورة، على هاي النتائج مالتك والدرجات اجيب لك احلى هديه قلت لك بيها، وانت علوش على هاي الدرجات مالتك اجيب لك احلى بايسكل. يلا هسه دخلوا جوا.